يستر على عرضك، ما بدنا نعيد 100 مرة. ال reaction فهمتك اياه لا تضيعه، يعني لا تضيع ال reaction اللي فهمتك اياه. راح اخذ من هون، لف هيك، ارجع لف هيك، اطلع لفوق وانزل، بلش انت. تمام؟ تمام، اعطيني، متحمس، اعطيني. اعطيني، هلا بنشوف. Stand by، 5 4 3 2 1، اكشن. يلعن اختها لهالحياة، شو هالايام اللي وصلنا لها. يا ابو معروف البحث وخلصني ولك. Stop يا زلمة، شو بك ولو بطلت صور لك؟ تمام، شو بك وين صفنت؟ جمال، انا ما خارج تمثيل يا اخي، انا ما خارج تمثيل، نحن لازم نعمل شيء تاني. شي تاني؟ ايه. شي تاني. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. رجع عيد. يا اخي قلت لك انا الغنى مو شغلتي، مو شغلتي. لا اله الا الله. خلينا نعمل شيء تاني. الو، وين صفنت؟ انت قلت لي انه التمثيل ما عم يزبط معك. صح. وخليتك تجرب قبل هالمرة انك تغني، كمان قلت لي ما زبطت معك. صح. تمام، طيب انا شو ساوي؟ اقتل حالي مثلا؟ شبك يا زلمة ولو؟ نحن لازم حدا يعلمنا تمثيل، يعني لازم حدا يمسكنا طرف الخيط. طرف الخيط. لقيته. شو هذا؟ طرف الخيط. لك من خالتي، مو هذا، مو هذا، مو هذا طرف الخيط. قل لي ما هو لا شوف. يا سلام عليك. سعد دينك يا زلمة. ابن خالتي، نحن بدنا حدا يعلمنا تمثيل، مو هذا طرف الخيط. فهمت عليك. لقيته؟ شو هي؟ نجيب العجيب. نجيب العجيب. ايه نجيب العجيب يا زلمة، ما في غيره. شو بيعمل هاد نجيب العايب بالحياة يعني؟ العجيب. العجيب العجيب، يعني شو بيعمل؟ لك قل لي شو ما بيعمل. عد عد على صبيعك، عد. تصوير مسلسلات، افلام قصيرة، افلام، ريلات، انغامي، لا ما هو انغامي. شو بخطر على بالك؟ بزبط لك، عنده فوق المليون متابع، فانت متخيل؟ يعني معناها خلينا نخبره على حالك. خبره على اساس هو بده يرد عليك، بدك شهر لحتى يفكر انه ها رد عليهم لا ما رد. طب يا جمال، خلينا نجرب، بلكي هيك بتصير معجزة وبرد عليه وبناخذ موعد. مع اني ما بتوقع، بس رح جرب. يلا. لك ابن خالتي. شو؟ بشر، بشرني. جاي على الطريق. بشرفك. والله جاي على الطريق، بعثت لي الموقع وجاي. قال لي 5 دقايق بكون عندك. قوم قوم قوم، لا ظبط هالمكان هيك بلا ما يجي مخربط. والله بدك. تعبنا ولو؟ ايه بس منيح خلصنا بكير. هلا بس يجي الاستاذ نجيب بلاقي كل شيء تمام وعلى الاصول. هلا المفروض. لك يا عود بقى يا زلمة، والله دوختنا عود وغير شي تعبانين. كانه صاحبك تاخر؟ تاخر؟ لك احمد ربك انه رد علينا بنفس اليوم. والله ما توقعته كله على بعضه يقول لي انه جاي. ايه هاتوا لشوف، خبروني شو بدكم تعملوا. سيد نجيب، بدنا هيك فكرة محتوى تضرب، تخلينا بالعلالي. ايه وعايزينه يكسر الدنيا مثل ما بيقولوا اخواتنا المصريين يعني. ما في داعي تشرح لي اكثر، خلص مو هالشب حكى. طول بالك. شو شايفني ما بفهم؟ طول بالك، خلص عندي. طيب رح فكركم بشي يخليكم تسكروا ترند وتقبلوه وتدحشوا المفتاح بطيس ساسوكي. مين ساسوكي؟ مثل ما توقعت. شكلكم انتو يعني ما بعرف ايش دقلكم، شكلكم متخلفين social media وعندكم نقص ثقافي مزمن، وانا جاي انتشلكم من القاع الى العلا. الله اكبر، لك إيه عرفته انا لساسوكي. لك ايه وانا عرفته، هذا اللي بيلبس شعراته هيك جدوله، بيلبس احمر وبيقول كن فككن فككن فككن. لك انت ما حبيتك، شكلك جاي من الثمانينات صح؟ صح. قديم وخبرتك طالعة. اسمع، هذا ساسوكي تافه، بيعمل شيء تافه يعني، عرفتوا؟ وبيعتمد على المشاهدات وعلى التمويل. نعم. انت محتواك هادف، اكيد رح تغلبه، ما بهمك لا لايكات ولا مشاهدات، انا بعرفك. اسمعوا، ممكن تسكتوا؟ خلوني أعرف أفكر لحتى ألاقي لكم شيء يليق بمقامكم. ممكن تقفوا قدامي لشوف. قلت له هيك لشوف. بتعرفوا ترقصوا break dance؟ ما بعرف وبعمرنا ما رقصنا. ايه جربولي جربولي لشوف. لا تتهربوا. Stop. شو هالاجسام المتحجرة؟ يخرب بيتكم، ما بتتحركوا، ما بتمشوا، ما بتعملوا رياضة، ما بتعملوا يوغا. بس مع هيك رح اساعدكم. جبتها جبتها. ايه. لا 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 لا، هذا الشيء مو مناسب لكم. راح افكركم بشيء مناسب لقدراتكم المحدودة مع الاسف. لا جبتها. لك قوموا يا كسالى يا فاشلين، قوموا قوموا، لك قوموا بسرعة، قوموا قوموا. لقيته لقيته. هات. انت بتمسك كاميرا السيلفي وبتقول بوجودك بتنحب وبظهرك بتنسب، وانت بتقول يا عمي انتو شعب مكولك لعند الرب. وباخر الفيديو بنعمله حركة بطيئة. ايه وبنعمل الوان ابيض واسود. ايه ها، إيه هلا صرتوا ناس محترفين. او عندي فكرة، بتجي هيك وبتمسكه هيك. بتبلش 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 بتبلش. لك اعطيني اللي فيها المشهور، اعمله هيك وارقصوا. لا ارقصوا لسه، بدي انا اصير رقاصة رقاصة رقاصة. بدك يلا نصير مشاهير هذا. اعطيني راسه. عن الرفض.